مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الموديول ديال الدروا دي زافير سيمستر 5. كنا هضرنا على لو روجيستر دو كوميرس، وقلنا بأن لو كوميرسون واجب عليه أنه يتسجل في الروجيستر دو كوميرس. شفنا شنو هو لو روجيستر دو كوميرس والأورغانيزاسيون ديالو، شنو هما لي زانسكريبسيون اللي تنديرو فيه، يعني لي ماتريكيلاسيون ولا انسكريبسيون موديفيكاتيف ولا لا غادياسيون. شفنا داكشي مزيان. المهم اللي ما شافش الفيديوهات اللي فاتوا يرجع يشوفهم بالترتيب سولون لي بارتي باش يبقى متبع معنا وعارف المجريات ديال الفيديوهات ويفهم، حيت داكشي مترابط. دوك وصلنا ايضا كنا ما بين الواجبات الضروريه اللي خاص يديرها لي كوميرسون هي لي زوبليغاسيون كونطابل اي لا كونسيرفاسيون دي كوريسبوندونس. لي زوبليغاسيون كونطابل يعني انه خصو يدير لا كونطابيليتي، خصو يفتح لي كونت ديال كل اوبيراسيون، يكون كلير كل حاجه يديرها في الكونت ديالها على حساب لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل. خاصو يدير واحد لا توني دو كونطابيليتي ريغوليير، يعني انه يدير الجورنال وكاع لي زوبيراسيون، السلعه اللي دخلات اللي خرجات، لي كليون لي كريونس اكسيتيرا لي ديت، يقيد كلشي ما يزقل حتى شي حاجه. وخصو يحافظ على لي فاكس ولي ليتر اللي كيمشيو واللي كيتلقاو واللي كيصيفط. دونك عندنا اللي كاينين دي زوبليغاسيون كونطابل، يعني المحاسبه والمحافظه على اي مراسلات كيديرها مع الاخرين. Donc, le commerçant doit tenir une comptabilité régulière. C'est une obligation majeure et caractéristique du statut du commerçant et indispensable à une bonne gestion de l'entreprise. يعني التاجر خصو يدير واحد المحاسبة يعني مزيانة واعتيادية بشكل يومي على العمليات التي يقوم بها. دونك هي واحد الواجب أساسي وضروري أن التاجر يقوم بها، وهي أيضا أساسية من أجل تسيير الشركة اللي تيسير. دونك ميمكنش ليا نسير واحد الشركة بدون المحاسبة. وأيضا سي ان موان دو بروف اونتر لي كوميرسون. إذا كتبقى المحاسبة هي وسيلة ديال الإثبات في حالة النزاع اللي يقدر يكون ما بين تجار، لأن هي اللي كتكون دليل على عملية البيع والشراء، وهي دليل على عملية الاستلام أو إرسال السلع. دونك المحاسبة كتكون نوع من الإثبات في حالة النزاع. دونك هاد لي زوبليغاسيون كونطابل هما لوفيرتور دان كونت، يعني كتفتح واحد الكونت، مثلا كونت أشا، كونت فونت، كونت بانك، كونت مثلا إيموبيليزاسيون. إذا كدير واحد لوفيرتور ديال واحد الكونت باش كتسجل فيه بواحد الطريقة واضحة لي زوبيراسيون. لا توني دين كونطابيليتي ريغوليير، يعني انك تدير يعني واحد المحاسبة يومية واعتيادية على حساب المعاملة، على لي زوبيراسيون كورونت اللي تتقوم بهم لا سوسيتي بور ليكسبلوطاسيون ديالها. يعني خاصك دير داكشي بلا دات، كل اوبيراسيون بلا دات ديالها، لي كونت ديالها، و بلي فاكتور ولي بيس جوستيفيكاتيف ديالها. Donc, بالنسبة la conservation des correspondances, les originaux de correspondance reçus et les copies des correspondances envoyées doivent être classés et conservés pendant 10 ans à compter de leur date. يعني الأصليين ديال هذوك المراسلات اللي كتستقبل، يعني هذوك الرسائل اللي كتستقبل لي بلي الدواسة اللي كيجيونا، والرسائل اللي فاكس والرسائل اللي تيجيونا الأصليين ديالهم، وهذوك النسخ ديال الوراق اللي حنا تنصيفطو، النسخ ديال المراسلات اللي حنا تنصيفطو، خاصهم يترتبوا ويتكلاصاو ويتم التخزين ديالهم والمحافظة عليهم لواحد المدة ديال 10 سنين. 10 سنين بداية من التاريخ فين داروا، فين تسناو وفين تصاوبوا هاد لي دوكيمون. علاش؟ باش هاد لي كوريسبوندونس تيبقاو واحد المدة ديال 10 سنين بحال الارشيف، يعني في اي لحظة ممكن نرجعوا ليهم الى احتاجنا ليهم في شي حاجة، في شي امر من الامور، باش ان هذاك الشيء اللي كيقوم به داك لو كوميرسون، هذيك لا سوسيتي، كيبقى داك الشيء مقيد ومثبت ومخزون. دونك في اي لحظة نقدروا نرجعوا ليهم. دونك فوالا هادو لي زوبليغاسيون كونطابل اي دو كونسيرفاسيون. اذا في الفيديو الماجي ان شاء الله غنهضروا على لو فون دو كوميرس. لو فون دو كوميرس شنو هو، العناصر اللي كيتكون منها،
الى غير ذلك. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.